من السراب لسه فاكرة التبريئة والغيمة والضباب. هقول حاجات كتير قالوا لي شبه مستحيلة، من حقي اجري الصبح بدري من غير تعليقات فصيلة. فيها ايه لو اركب عجلة وما يتقالش تجيب تهبلة؟ طب ليه علشان البس فستان يبقى لازم مناسبة؟ مش هموت لحد ما افهم مفهوم الحرية. حرية دي واجب عليك قبل ما تبقى حق ليا. يا ابويا ولا اخويا ولا جوزي احترمني. فكر واسأل نفسك مرة ايه تعريف العيشة المرة. ترد تقولي احنا شرق مش عايشين برا. خصية برضو حقي ولازم تحترم. انا مش ملكية عامة بتزيدوا عليها الألم. سيبوني أعيش حياتي وبوش الحقيقي، مش من وانا لسه صغيرة بتخططوا في طريقي. انا جسمي بس ملكي مش من حقك تشويه، انا لسه حقوقي كتير فليسكت السفيه. الخطوة الاولى بتقول من حقي ان اختار، وانا ليك عليا اتحمل مسؤولية القرار. من حقي اكمل تعليمي لحد ما اكتفي، من حقي ابل العالم مش عايزة اختفي. من حقي اختار شريك مش شريك لعيلتي، يمشي معايا الطريق ويكمل لي في مسيرتي. من حق اخويا يحترمني ما يهاجمش، مش بره يقول حرية وعندي يجي يقول لي هش. مش هموت لحد ما افهم مفهوم الحرية. حريتي واجب عليك قبل ما تبقى حق ليا.